9 10. معلي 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 معلي. يا خيي بده ياني، بده ياني. لك خي مين بده اياك؟ لك هو بده ياني. لك ما هو ما بده اياك، لو بده اياك كان قال لك بده اياك. يا حبيبي هو بده اياني بس ما عم بيقولها. لك حبيبي حتى انت حليف، حليفك ما بده اياك. لا لا حبيبي بده اياني، بده اياني، بس كلهم ما بده، هو ما بده يقولها. لك شو ما بده يقولك؟ حتى ايديك صديق حليف حليفك واضحة كثير وعم بيقول لك ما بده اياك. يا حبيبي هداك بده اياني بس ما بده يعترف ويقول قدام العالم انه بده اياني، بس هن بدهم اياني. خي انت مصر يعني؟ لك طبعا بدهم اياني. كلهم بدهم اياك؟ ايه حبيبي. لك بتصور انا ناقصه شيء المعلومة عندك؟ كيف يعني ناقصه؟ يعني هن كلهم بدهم اياك. ايه مزبوط، هي بدهم اياني. ايه كلهم بدهم اياك، تشيل الفكرة من راسك.